برشا يعتقدوا اللي السفر حكر كان على الأغنياء، واللي ما تنجم تسافر كان كي يبدا عندك برشا فلوس. إذا أنت منهم الفيديو هذا ليك. أنا اليوم هوني باش نحكي لك ديزاستوس كيفاش تنجم تسافر بأقل التكاليف، وهذا راهو له تنظير ولا تفرجت في شوية فيديوهات وجاية نحكي لكم فيه. هذا بحكم تجربتي في 2019 وقت اللي هزيت 200 أورو فقط وزرت 13 مدينة أوروبية. وقتها جاتني برشا أسئلة على فلوس وقالوا لي كيفاش نجمت تقسم الفلوس هذوما بين الحاجات الأساسية اللي في السفر، ووقتها كنت نجاوب كل واحد وحده. هذاك علاش تويكا قررت اني نلم المعلومات اللي نعرفها الكل ونعطيها لكم في فيديو برك. لازمك تبقى لاخر الفيديو باش تعرف لي زاستيس الكل وشنو من الحاجات اللي تنجم تعملهم باش تسافر باقل التكاليف. اكثر حاجات نصرفوا عليها فلوس في السفر هي الاساسيات اللي هما الاقامه والتنقل والغذاء. نبداو باول حاجه اللي هي الاقامه، واللي اون جينيرال في العالم الكل تلقاها اغلى حاجه، على خاطر احنا نلوجوا على لي زوتيل واحسن لي زوتيل وعدد النجوم في الاوتيل. كانك انت تحب السفر هذايا راهو الفيديو هذا بالحق ما هو باش ينفعك بحد شيء، خاطر انا باش نعطيك ديزاستوس ماكش باش تمشي ترتاح وتعمل حاجه في الزون كونفورت نتاعك والا حاجه لوكسيو. انت لهنا بالعكس، انت هوني باش تسافر لاكثر بلاد ولكن باقل التكاليف. نجيو للطريقه الاولى اللي ما تصرف فيها حتى ملي. اذا انت من محبي التخييم عليك تهز الطنط نتاعك وتنصب تبيع في المدن الكبار ممنوع، وساعات تلقى دي سونتر كامبينغ في بلايص هكا مش بعيد على المدينه تنجم تمشي وينهم، والا في الناتور بالطبيعه تنجم تنصب الطنط نتاعك. نجيو للطريقه الثانيه اللي هي لابليكاسيون كاو سيرفينغ. الابليكاسيون اللي تجمع عدد كبير من الرحاله في العالم، والابليكاسيون هذه تخليك تتعرف على عباد جدد وتعمل اصحاب من كافه دول العالم. العباد هذوما ينجموا يستقبلوك في ديارهم وتبات بحذاهم من غير ما يستناو منك مقابل لا مادي ولا معنوي. عباد تؤمن بالحوار والتبادل الثقافي، تستقبلك باش تعرف اكثر على بلادك، على ثقافتك، على حضارتك، على تجاربك اللي عشتهم، وتتبادل معاك الحوار. ما عندهاش حتى غايات اخرى. انا ننصحكم برشا بالابليكاسيون. تجاربي تقريبا 10 مدن في اوروبا كانت تجارب ناجحه جدا، سكنت مع عائله، سكنت مع بنات، سكنت مع ديزيتيديون، وسكنت مع عباد تخدم. كانت تجربه ناجحه وتعرفت على برشا عباد ووليت عندي برشا صحاب سيختو. ونجيو للطريقه الاخيره اللي هي لي هوستل، وهوني تكري سرير في بيت، وهوني يتراوح من 4 أورو حتى ل 20 أورو، وانت والمكان وانت والزمان بالطبيعه. باش تعمل مقارنه وباش تشوف ارخص الاثمان عليك بالابليكاسيون هوستل وورد. عملت فيديو كامل على الهوستل، كان تحبوا تشوفوه فما اللينك في الديسكريبسيون. نجيو للحاجه الثانيه اللي تاخذنا فلوس في السفر اللي هو التنقل، وهوني فما التنقل بين المدن وفما التنقل في المدينه. التنقل في المدينه انا ننصحكم بالنقل العمومي، يا كار يا مترو، وفما زاده البساكل، وهوني فما بلايص تلقى فيهم البساكل الخاص، نجم تكري بسكله نهار كامل وتدور بها تمشي الاماكن السياحيه وتدور المدينه كامله. الحاجه الثانيه اللي هي التنقل بين المدن، وانا حسب الاكسبيرينس نتاعي استعملت زوج طرق. الطريقه الاولى اللي هي الهيتش هايكينج، ولا كما نقولوا في تونس الاوتوستوب، وهوني ما تدفع حتى ملي. حسب تجربتي الاوتوستوب كانت ناجحه على الاخر. تجربي كل بريسك من فينيس حتى فلورنس عديتها تقريبا 6 أو 7 اوتوستوب وكانوا كلهم ناجحين، الا تجربه واحده كانت ماهيش ناجحه. والطريقه الثانيه اللي استعملتها هي الفليكسيبيس، والوسيله الرخيصه اللي لقيتها وقتها من بعد برشا ريشيرش. اما فما استيوس صغيره وهذه خليتها للاخر باش نعطيها للناس اللي قاعده تتفرج عليا التو. الاستيوس هي انك لازمك تكون فليكسيبل في الدات وفي الوقت. نعطيكم اكزامبل، انا خذيت تيكت من بروكسل روتردام ب 12 أورو، اللي هي عاده السفريه تكون ب 25 ب 30. دونك قعدت نلوج على الوقت اللي نجم نلقى فيه ما فماش برشا عباد مسافره، ووقتها نقصوا هما الفليكسيبيوس. فما ابليكاسيون اسمها فليكسيبيوس تنجم تدخل لها وتقعد تتبع في الاسواق، ووقتها تنجم تقص التيكت نتاعك اونلاين بالطبيعه. وتو نجيو لاخر حاجه اللي هي الاكل، وهوني لازمك تبعد على التفييس كما نقولوا بالتونسي، تبعد على البلايص الغاليين، على الاماكن المشهوره،
وتمشي تتبع البلايص الشعبية ولا الأكلات الشعبية، وهون يقولوا لك سكان المنطقة وإلا العباد اللي تعرفت عليهم غاديكا. وأون جينيرال الأكلات الشعبية يكونوا أرخص، كما عنا احنا اللبلابي والكفتاجي في تونس تكون أرخص على الآخر. وإلا فما طريقة أخرى زاد تنجم توفر بها، اللي تقضي قضيات وتطيب في الهوستل وإلا تطيب في البيت اللي مشيت للكاوتش سيرفينج. وإذا نتخيل مادام قاتل تو معناها استفدت. ابعث الفيديو هذا لاصحابك قول لهم هيا نسافروا، وما تنساش باش تعمل صابوني في القناة كانك ماكش مشترك. Peace and love.